عبر رادوي في الدقيقة 59 افتتح أهداف الهلال بتسديدة قوية بعد أن أتيحت له الفرصة للتسجيل. لم يتوانى اللاعب رادوي من تسجيل الهدف الأول لفريقه، ومن ثم سجل الهدف الثاني اللاعب ياسر القحطاني بكرة تهادت إلى المرمى. وبعد ذلك وبعد دقيقتين بالتحديد تمكن اللاعب ويلهامسون من تسجيل الهدف الثالث في الدقيقة 64 أيضا بإتقان اللاعب ويلهامسون. وبعد ذلك وبخروج الحارس حسن العتيبي سجل اللاعب وائل عيان السوري الهدف الوحيد لفريقه الفيصلي في الدقيقة 65 بعد دقيقة واحدة من هدف اللاعب ويلهامسون. وفي الدقيقة 86 وكما تشاهدون اللاعب ياسر القحطاني يضيف الهدف الثاني لرصيده والرابع لفريقه. وقبل نهاية الوقت الأصلي بدقيقة بطريقة ياسر القحطاني وفنيات ياسر القحطاني تعامل مع الكرة ليسجل الهدف الخامس لفريقه بطريقته